غير ب la base ديال الحامض غنعطيك جوج ديال العصيرات بجوج نكهات غينفعوك في هذيك الدقيقة 90 قبل الفطور، اقتصاديا بلا هذيك كثرة الروينه وباللي عندك في الثلاجة. اول حاجة قشرت الحامض وحيدت ليه العظيمات ديالو باش ما يخليوش هذيك المروره. يو انا مهدي وكن partager ال food بالدارجه. اي recette ناضيه غتلقاوها هنا، وهنا حتى حاجة ما غتضيع. درت هذوك جوج الحامض اللي حيدت يتسلقوا في الماء سخون، هما اللي عليهم الفيلم كامل. خليتهم يتسلقوا شوية في الماء سخون، وخديت من بعد ال blender Moulinex. درت هذاك الحامض اللي قشرت في الاول وكبيت عليه الماء اللي سلقت فيه هذوك القشور مع معلقه صغيرة ديال الحليب المركز، وغنمشي ن mixer كلشي دابا. هنا بلا ما تزيد السكر، والعبارات كاملين راك كاتبهم لك في ال description. la base ديال الحامض ديالي ها هي وجدتها دابا. واحد غنزيد فيه التفاح والاخر غندير فيه الليمون. الليمون حيدت له قشورو ونقيتو زدتو على la base ديال الحامض اللي وجدت، حكيت شوية سكينجبير من الفوق وميكسيت كلشي. والعصير الثاني قطعت التفاح وزدتو على الحامض مع شوية النعناع باش نسم، وميكسيت كلشي. Next des recettes ناضين مازال جايين.